السلام عليكم، مرحبا بكم في اكاديميه ستورينو. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا سلسله ديال لي فيديو ديالنا. وصلنا للمنيو ليفريزون. بالنسبه لا ليفريزون فعندنا ليست دي سوسيتي، اجوتي سوسيتي، ليست دي فيل وليست دي ريجيون. ستورينو كتقدم لكم واحد سيرفيس ولا واحد الميزه اللي ما كايناش في كاع لي بلاتفورم، واللي هي هاد ليست دي فيل و ليست دي ريجيون اللي موديفيابل. تقدروا تموديفيو لا ليست ديال لي فيل اللي بغيتو يكونوا عندكم ولا اللي بغيتوهم يبانوا عندكم في لا بوتيك ديالكم، وتقدروا كذلك تموديفيو لا ليست ديال لي ريجيون اللي بغيتوهم يبانوا عندكم. فاول حاجه غادي نشوفوا لا ليست دي سوسيتي. ندخلوا ليست دي سوسيتي، كطلع بحال هذا الشكل. كيكون عندنا لي سوسيتي، لو نومبر دو فيل افيكتي لشاك سوسيتي. كاين كذلك هاد لي زاكسيون ديال لا موديفيكاسيون ولا سوبريسيون ديال دي سوسيتي. فغادي نمشيو لهاد لا سوسيتي اللي فيها ديجا زيرو في لي فيل، غادي نموديفيوها. في لا موديفيكاسيون كتقدروا تاجوتيو ولا تنقصوا لي فيل اللي بغيتو ولا لي ريجيون اللي بغيتو، وتقدروا تافيكتيو لي بري اللي نتوما بغيتوهم. فغادي نختاروا باغ اكزومبل، غنختار انا لا ريجيون ديال غران كازابلانكا. هما لي فيل اللي تابعين لديك لا ريجيون، غادي نحطوا ليها ان بري اللي بغينا باغ اكزومبل 25. كنكوشيو لي فيل كاملين، كنديروا 25، كان ابليكيو لا سيليكسيون كامله. وكما كتشوفوا فديك 25 درهم تابليكات لكاع لي فيل اللي تابعين لكازا. غنديروا ابليكي لي موديفيكاسيون. دونك الا رجعنا لا ليست دي فيل غادي نلقاو اش بي ال عندها لو نومبر دو فيل اللي كاينين في ديك لا ريجيون ديال كازابلانكا. دونك ها هو لو نومبر، هو 7 فيل اللي كاينين في كازابلانكا، هما هادو اللي تافيكتاو. وتقدروا تموديفيو كاع هاد لي سوسيتي، تقدروا تزيدوا ولا تنقصوا دي فيل ولا دي ريجيون، وتقدروا تموديفيو لي بري كيما نتوما بغيتو. باغ اكزومبل ديروا في كازا 25، ديروا في لورينتال باغ اكزومبل 45. تقدروا تافيكتيو لي بري و لي فيل اللي بغيتو نتوما. دونك دابا غادي ندوزو نشوفوا لا ليست دي فيل. في لا ليست دي فيل عندنا واحد لا ريشيرش هنايا، تقدروا تغوشيرشيو لا فيل اللي بغيتو باش تموديفيوها. كاينين عندنا لي فيل و لي ريجيون اللي تابعين ليهم و لي سوسيتي دو ليفريزون، لو نومبر دو سوسيتي دو ليفريزون اللي كيديو لديك لا فيل اللي نتوما عندكم في لا ليست. انا غادي ندير اجوتي اون فيل باغ اكزومبل، غادي ناجوتي شينوا واخا ما كاينش، غندير باغ اكزومبل ليل، وغادي نديرها تابعه لشي ريجيون فاس بولمان. هذا غير اكزومبل، نتوما تقدروا تاجوتيو لا فيل اللي بغيتو. ونفس الشيء بالنسبه لي ريجيون، غادي نمشيو لا ليست دي ريجيون وغادي نديروا لا موديفيكاسيون بنفس الطريقه. دونك كنمشيو لا ليست دي ريجيون، كطلع عندنا لا ليست بحال هكا. كتقدروا تموديفيو ولا تسوبريميو اي ريجيون من هادو اللي عندكم. نديرو اجوتي اون ريجيون، كتختاروا لو نون ديال لا ريجيون. باغ اكزومبل غندير لوريون، واخا ديجا عندنا حنايا في لا ليست كاينه اورينتال. دونك انا غير بور اتيتر ديكزومبل غادي ناجوتي لكم هاد لو نون هذا. كنديرو اجوتي، فهي كطلع عندنا هنايا ديجا عندنا لورينتال في لا ليست، وانا اجوتي دابا لوريون. فبالنسبه لا ريجيون اللي اجوتينا ما فيها حتى شي فيل، دونك كتاجوتيو الريجيون، كتمشيو لا ليست دي فيل وكتبداو تافيكتيو لهاد لا ريجيون اللي اجوتيتو لي فيل اللي كاينين فيها ولا اللي تابعين ليها. كنديرو اجوتي اون فيل، نون ديال لا فيل باغ اكزومبل ندير انا وجده، وكنختار لا ريجيون اللي عندي، كندير اجوتي. وكتبقاو غاديين بنفس الطريقه، كتاجوتيو لي فيل ديالكم وحده بوحده حتى كتعمروا ديك لا ريجيون اللي عاد اجوتيتوها. سينو راه باغ ديفو حنا ديجا حاطين هنايا لي ريجيون ديال المغرب كامل بلي فيل ديالهم، بلي فيل ديال كل ريجيون عندكم.
نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين باش تشوفوا البقيه ديال لي منيو اللي كاينين عندنا، ونوريكم كل واحد كيفيه الاستخدام ديالو.